معناها القانون تاع ال bourse يخول للطلبة انه ياخذوا 80% في حاله الرسوب، اذا كان تحصل الطالب اللي هو niveau licence على 40 وحده. هذا اللي كان معمول به. السنة حاجة جديده، قرار استثنائي من وزير التعليم العالي خرج السنة وطبق وبدينا نطبقوا فيه، و déjà فما برشا خلصوا déjà في الدفعة الاخيره، هو انه مش مع ال 40 وحده نعتمدوا زاد على المعدل، والطالب اللي عنده 8 معدل ينجم ياخذ 80% من المنحه.